صوت صفير البلبل هيج قلب الثمل، الماء والزهر معا مع زهر لحظ المقل. وأنت يا سيدلي وسيدي ومولي، فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل، فقال لا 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 وقد غدا مهرولي. والخوذ مالت طربا من فعل هذا الرجل، فولولت وولولت ولي ولي يا ويللي، فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. قالت له حين كذا انهض وجد بالنقل، وفتية سقونني قهوة كالعسل، لي شممتها بي أنا في أزكى من القرنفل، في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي، والعود دندندن لي، والطبل طبطب طبلي، طبطب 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 طبلي، والسقف سقسق سقلي، والرقص قد طاب إلي، شوى شوى وشاهش على ورق سفر جلي، وغرد القمر يصيح ملل في مللي. ولو تراني راكبا على حمار أهزلي، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجلي، والناس ترجم جملي بالسوق بالقلقللي، والكل كعكع كعكع خلفي ومن حويللي. لكن مشيت هاربا من خشية العقنقلي، إلى لقاء ملك معظم مبجلي، يأمرني بخلعة حمراء كالدمدملي، أجر فيها ماشيا مبغددا للذيلي، أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصلي، نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدبلي، أقول في مطلعها صوت صفير البلبلي.